هذه هي الدخلة الباب، دخلة الباب مشتركة. معنا واحد الجار هنايا. هذا عندي grillage هنا كيتشد. هذا هو ال patio. انا عندي واحد البيت صغير كنزل به ال bagage وداكشي. هذا عندي انا هذه الباب كنزل فيه ال bagage، الصبابط، المسائل. هذه هي الواجهة، واجهة البيت. عندنا جوج شريجمات كيطلعوا على ال patio. هذا هو المدخل للدار. هذا هو الدوش عندي كاين على برا. حقا هذه الطواليت عندي على برا، عزكم الله. هذا الدروج ديال الجيران. هذا هو وسط الدار. هذا هو الحمام ودوش وطواليت. وهذا الكوزينة، ديال الكوزينة. نوضح لكم مزيان، ها هي الأمور كاملة واضحة. هذا هو البيت الأول. هذا هو البيت الأول. هذه هي الصالة. وهذا هو البيت الثاني. البيت الثاني. بيوت مزيونين كبيرين ماشي صغارين.